كسرت قواعدي فسموت أحلى وشعري بالغرام بك استهلا فللإذلال قد أعلنت رفضي ومنك تبدلت نعمي بكلا وأمي أنجبتني منذ دهر ولكن لم تزل بهواك حبلا ربيت عليك حبا وانتظارا وحبك داخلي مذ كنت طفلا وإني قد نشأت بك انتماء وقدري في الخلائق قد تعلى فما لي في الهوى أو ما لقلبي بعشق قيل في قيس وليلى أتيت لكي أخطك في قصيدي فقال الشعر يا أهلا وسهلا ولو وزني به كسر وضعف بذكرك توزن الأبيات عدلا لساني حائر من أين يحكي ووصفي فيك يا مهدي شلا ومهما البحر في شعر احتواك سيبقى البحر في الأوصاف ضحلا أيا قرآن عشقي في حياتي وفيك الآية النوراء تتلى أيا من قال فيك الله قولا وفيك المصطفى قد قال قولا عليك صلاة حبي وانتمائي فرب العرش حبا فيك صلى. اللهم صل على محمد وآل محمد. يدعبلن العشق من ألهج بطرواه ويخط عني القلم والهامي بس عنده حبيبي وشوقي له شوق النبي يعقوب وتدرون الألم لو طالت المدة إذا مل الصبر ألفظ اسم مهدي يا مهدي بقومتي ويا مهدي بال قاعدة حسبت أيامي وسنيني لجل ألقاه طلع شيب الشعر وما خلصت العدة يا ريت يجيني لو بس لمحة من عيني موافق لو يجيني بحلمة الرقدة موافق يظهر وأستأنس بشوفه موافق يظهر ويرفضني من جنده حبيبي لو رفضني يبقى محبوبي وأدري ما يخليني بوقت شدة إمامي كل شي منه يحلى في عيني بحر معجب في جزرة ومعجب مد أشم بكل مكان بنفحة الإيمان وعطره مو عطر مسك وشذا ورده وهو ريحة محمد سيد الأكوان وريحة الحسين المنذبح جده أحبه لو أزعل بذنبي في كل يوم ولكن أدعي له بالروحة والرد وقبل مصحف الباري إذا أقرأ كأني مقبل المهدي على خده وهو المصحف ترى وترتيلة الآيات وآيات الحمد مو في الأصل حمده أحب مو لأن غايب عن الأنظار أنا الحبيت من كان هو في مهده أنا انتظر سنين وقلبي بس وياه ويخيم حزني من يكثر علي بعده وانتظر أسد يظهر على الظلام وحلاته لو شهر كل سيف من غمده شبابي انتهى وشيبتنا بشوقي متى يجيني وشبابي بنوره يرده
أحل فيجيني ويقرب لي بنوره، لأن شوقي إله واصل ترى حده، ولجل عينه ولجل روحه ولجل نوره أبهدي له صلاتي أعلى النبي جدا. اللهم صل على محمد وآل محمد. في القصيدة السابقة تسأل عن سلامة وزن شعرك، أقول لك لا كسر ولا ضعف في أوزانك، شعر سليم جميل تطرب له النفوس، بارك الله فيك.